سلامتنا كابسات لايت تلفزيون اريسات يبصعكم كبرات تخاتلتنا نلومي سولوس 26 قنبت 26 زدنا لكم زينات صعيبه قربيو فلماغن ارستاتو مدرا اسياس كيني وشطاوي غديات متقارو ينقف مس امريكا معراغ امر اسياس كم زقلاطفو يغلص امارات عرب كولومبياوያን عصبات سلطنا ناب سودان بملأخ تخسيسا سلفي بريزيدنت نبر شيخ شريف من فرح مأسرت زقرب له خسي النتيجو إيران أمريكان هجرات وشمت عرب تتنقق إردوغان تركي عبي تمسكب كم زلا قليتو مراحي سرعة قدف إسياس أفوركي إتي أب مبل 35 عامت معالتنا تنت إرتراز اسمعوا مدرة أبتي أبوشتاوي قديات هاجرو زي كونس أبا هاجراوي قديات زتوكورا منبارو قلتن تنتي نقفهم إسياس بزعبا أتي هزبي إرترا أب بايتا زقات موزولو رويت أقامات قريفو بزعبا بوليسيتات دونالد ترامب كونتات أمريكا إيران فنزويلا نيتون مهوتاتو وشتاوي والكاتو المخوال زدك أمالو سلت مخانو بعسران حموشتن قنبت كلتاشان عسران شدوشتن بدكتور توماس سولومون تتصحفو بمارتين بلاوت استزدرقح تنتان أمريكيتو اتصحف اتني ارتراز مرح زلو الكملاخ سرعات اتهاجر ابشحن 993 ناصنتا خبز اوج ندحر هاجراوي مرچا كايلو خمزي فلطن نتي ابشحن 997 صدق قوامون اب تقمي خمزي وعلتون يتقس بتوسخ دما اب تهاجر حنت بوليتيكاوي سلف طراي كمزلان ناصا تكالات ميديا خمزي يلن يحبر كما هيومان رايتس ووتشن فريدم هاوسن زامسلو جلتات تطابقتي سبعوي مسلات اب ارترا كبير صقمات كمزلو يغلصو اب تهاجر نوح اوان زصنها قدود وتهادراوي اغلغلوتن الونناو ماسرتن كم زتفصمون سنيدوم يوم بزي كازي ابوش تهاجر زنبرو بزحات ارتراويان معلتاوي بدهوتات كم زغاطمم اتصحف يقالع اب ارترا اخول حيل الكتريكن اغلغلوت انترنتن كم زيلن عدل سراح دروت كاب مخانو بستلعله بزحات منسيات كاب تهاجر كوصو خم زغددون ون يبره إرترا أبتقى بحارة تركب هاجر مس مخانا بزتأساسر بخالوت هاجرات تدلايت مخانا زنصبارقة تصحف اتلمس إرترا زمدنا خفترا زعرا زلوا هاجرات زهلوان زخونه يخون متحببار سبعو مسل كخبرن اب فتحن ديمقراطي من محياشات كجبرن زلقف خخون كم زقبا اسميرو ابت هاجر زي مرققا انت قصيلون تحتاتنت انت زي سفينون جن سفح زباوي حدقاتات كسعب كم زخل اتنقيقو النبر حجاز منستر قديات وصاي امريكا اب افريقيا تيبور ناجي بمخنيات مبل 35 عامت بعل نصنت ارترا ابزم حلالو ملقتي اب العلم محدار بريزيدنت اسياس افورقي بلحنا قفيتها اسمع الله اتوري دبلوماسيا حزب ارترا نصنتو زخفلو مسواعتن صنعاتن كوا انتنا اده بتخالو وغن اتسرعات مسل زيغاتات بمغاز نتهاجرنا بعباي بيت ماسر تقيروان زلو من محدار سرعات اسياس بصنع يخونن از ترير ريتو ناجي واشنطن اسمران نتزصنح وطرين محداسن اجراتات نملعالن فنጭታት يرئيا ابزلوالو اوان موصو نتو ጉዳይ زياده ازرارب غيرو خمزلو صبصبات يغنزبو اتي دبلوماسيا اب زحلفو ملختي تثبيت زي تنبرلون استراتيجيكاو هاو زلو بوليتيكاو تنبيت زكافل خخون كله سرعات اسياس مس امريكا زحاش يركبن المفتار معصو كفوت كم زغبرو زلو تسفا غليصو يغون امبر ناج كم زملكتو زي دبلوماسياوي مقررابن غلصنتن لمنغست ارترا مرغغا زي كوناس ودقت تسرعات زقلاطف كفتات كم زفتريو ولاون امريكا مس ارترا زلو ركب انت تمحايشه اتزمص حدش بوليتيكاوي معراف جن لمنغست اسياسنا ودقت زمرح منغلدي خم زصرغ بمحبار فولي دبلوماسياوي الرأي انصباريقو خم زلو اتحبريتا يملكت حبرات إمارات عرب أب عناوي كنا السودان أب قلنا حيلتات قلتوف دقف كوينهم كواقو قدم من الأخوام كولومبياوين عصبات سراويت كمزة سلطنة هيومان رايتس ووتش كسيسو ازلهم سولوس عسران شديشون كمبزوة حديث سبساب إمارات عرب نتهم قبنات كوينات قبنات أنصار سب أو النتل مزنات عليتن زبت قفعتات بمنفتسام بسفحوس تخصصوا حيلتات قلتوف دقف بجنزبن وتهدراوي ملايين تحجزهم على زبل كاب أهقراوي قجلة تطابقت مسلات هيومان رايتس ووتش كلا حدش كسي قريب الله خمزلو صابات اسوشيتد بريس يحبر امارات عرب نتهم اب سودان بتلغاغامي صيف قفعتات زكايلو حيلتات قلطف دغف وتهدراوي اب مسرح بقطصارن مسلطان كولومبياوያን دغف كمتغبر زحبر مرتعوتات زوسخيو
يبل فتصام دايركتور هيومان رايتس ووتش افريكا ماوسي سغون حدش صبصاب سبعوي مسلات هيومان رايتس ووتش كم زحبرو امايس زيغاتات كولومبيا عصبات قدمنا بسودان موفارهم كاب ابو ظبي استات 250 كيلومتر المعرب ابزركب زوبا الدافرا أبزركب وتهدلاوي معسكر كم أون أبو ظبي أبزركب كال مسالة يا خم زسلطنو يتقس تتطابقي مسالاتنا حدا سمو زي تتقسى كولومبياوي عصوب تقيسو أبز حلف عامت ميازيا أب كبابي رئيس ختما أوراجا دبوب دارفور نيالا أبزركبو معسكرات استململو حيلتات قلتوف لقف كم زسلطنوم قليتو بانل كيلاتات حبرات هاجرات أب ورح مسكرم نبايتو تستا حبرات هاجرات أب زقربو تصبصاب عصوبات سراويت كولومبيا أب ملاء سودان أب استفلالي خبابيتات كارتوم درمانن زوباتات دارفورن كوردفانن كالوت كبابيتاتن كم زتواغو يحبر اتوم كيلاتات اتوم عصبات سراويت ابو غز صاوتو ترى اب سرحت سب البو نفرتي مدافعن اتقاوي مكاينن كم اون اب قطاوي متقعت مستاف زتقالل مخانو غليصوم ازاز حيلتات قلطف دغف جنرال محمد حمدان دغالو ابو الحلكاتيت ابزهابو مغلطي كولومبياوين عصبات نغجلو سب البو نفرتي مسراح كم زحجزو تأمينو من بارو زفلت كوينو اتم عصبات ابو ظبي زمدبرو جلوبال سيكوريتي سيرفيس جروب استباهله بحت تكال صتا 5 تقطرو هيومان رايتس ووتش يرد بمسرت كيلاتات حبرات هاجرات اتتكال بابو منبرنت محمد حمدان الزابي استباهله زيغا اميريتس مكيادو يتقس سب مزي اماراتن اتتكالن زقربلو حتو ملسي خمزي هابلو هيومان رايتس ووتش كوا تغلص منستر غديات وصا امارات عرب جن نتخسي نتيغويو بوليتيكاوي سلفي الشيخ شريف الشيخ احمد هيميلون قران ابقرب اوان بازازي بوليس مقدشو ابتا ختما صر منغست سلفي اجاليوم تبخيلوم استخصصو هاجراويان مرحت نبرك استرو خمز خلو بزملكت زهابو مغلصي بتري نتيغو اتودب حيلتات صتا ابل على السيفيلات مفرراح مغفاع خم اول غهستن اب رس ختما يفصمو الله ويلو بمخصاص أب سكياتن زي حقاوي تكبراتن سساتوفوز تباهلو أبارات بوليس مننتو مسند كمزلو قريتو بمسرة سبا سلطان تسلفي اتحابريتا أبقرب أوان حزب الصوماليان محبر سب عالمن بزعبا تكبراتو من تخفلت ان حزب خقلت مخانو قريتو هيميلو قران بتوساخي إز حجزلو فدرالاو منقستي حقاو سلطان كمزي بلون بزي حقاو منقدي أب سلطانو يغتصل كمزلون بمموقات سلازي أب بوليتيكاو نتفتات يكون حزباو سلفتات قربنا مقبار سلطان كمزي بلو قريتو نزيتفت مجلساتن مفرحن حتى تزغنوا الكسبات أمود أتحققوا حتى النت كم زقاتهم أتنكقوا منفساوي مراح إيران آيات الله مجتبى كومني أبد علي أمريكان هاجرات وشمت عرب حدش متنقطع خمسة محللفات سبت يحبروا ناي إيران لعلواي منفساوي مراح آيات الله مجتبى كومني هاجرات وشمت دقيم وتهدروا معسكرات أمريكا والتقوا خنا خمسة كلان أمريكا ونبتو زبا دقيم وحسم عقبي كمزي هلوا أتنكقوا ازي قبل علواي مراح ايران استمحلالفه مغلطي اب مونغو ايران امريكان زلو بوليتيكاوي وطري ناب حدش معرف زسغاغرن اب زوبا ماخلاي مبراق زركبه هاجرات وشمطون كابت ግጭት ናጻ ኾና خمزي كلا زملكت بمخانو علم لخاوي شاقلو تفطيرو خمزلو زرغو زلو صبصبات يملاختو منستري قديات وصا إيران أبزوصو مغلطي أمريكا أباندر عباس أبزركبلو زوبا خورموزغار إيران متقعتن تختاقوي تكبراتن بمفصام نتسممع مقراص تخسي تحصل لا قبل كسيسو مراحي تركي رسيب طيب إردوغان بمخنيات عيد الأضحى أبزم حلالو فملختي هاغورو أبصلات قطبان مكلخالن وحود قدم خنات زلو تاريخاو عود كم زمزغبت غليصو إردوغان أبزهابو مغلطي اتهاجر أبزحالفو 23 عامتات رؤي معباله خم زمزغبتن قطباوي أتاوي آكاب 238 بليون دولار نابل على 1.6 تريليون دولار كما زعبين غليصو بتوساخي مستخاب 238 بليون دولار نابل على 1.6 تريليون دولار كبز بلا قطباوي عبيتها عمتاوي سددك ب 36 بليون دولار ناب 276 بليون دولار سدد مكلخالن افيشن دماكا ب 248 مليون دولار ناب على 10 بليون دولار كم زبطها املكيتو
እቲ ፕሬዚደንት እዚ ዓወታት ንብድሆታት ሓሊፉ ዝመፀ ምዃኑ ብምጥቃስ ቱርኪ ኣብቲ ግጭትን ዘይርግፁነትን ዝረኣየሉ ዘሎ ዞባ ርግእቲ ሃገር ኮይና ትስጉም ከም ዘላ ሓቢሩ እቲ ኣብ ከም በዓል ቃዛን ማእኸላይ ምብራቕን ዝኣመሰሉ ከባቢታት ዝቕፅል ዘሎ ወጥሪ ግና ኣብ ፀዓት ንግድን ፀጥታን ሓዊሱ ኣብ ዓለማዊ ፅላታት ፅልዋ ይሕዲሩ ከም ዘሎ ኣመልኪቱ ኤርዶጋን ብተወሳኺ ሃገራዊ ሓድነትን ፀጥታን ንምሕያል ፃዕርታት ክግበር ከም ዘለዎ ኣስሚሩ ቱርኪ ካብ ግብረ ራዕዲ ናፃ ንምግባር ቀዳምነት ሂቡ ከም ዝሰርሕ ድማ ቃል ኣትዩ እቲ ሃገር ሓንቲ ካብቶም ኣብዚ ሓድሽ ዓለማዊ ዘመን ደሚቆም ዝረኣዩ ኮኸባት ክትከውን ተስፋ ከም ዘለዎ እውን ኣካፊሉ ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎሚ ሰሉስ ዝበልናዮም ዜናታትና እዞም ክትከታተልዎም ዝፀናሕኹም ይመስሉ ነይሮም ፅባሕ ብኻልኦት ዜናታትና ክሳብ ንራኸብ ሰሰናዩ ንምነየልኩም